شلونكم متابعيني؟ هاي قناتي الوحيدة والرسميه على اليوتيوب. طبعا حسوي لكم محتوى خاص فقط على اليوتيوب، يعني حصري، يعني لا مثل باقي البرامج، لا، هاي محتوى خاص باليوتيوب. واتمنى من عندكم تشتركون وياي ولايكاتكم وتعليقاتكم، وهلا بكم. هاي ابويا طبعا على اليوتيوب حيبلش مثل ما سوينا على البرامج. شنو البورك يا ابو هذا؟ هذا بورك باللحم، واكو بورك دجاج، اكو جبن، اكو مرتديلا واشكال. اي بس تعالوا اليوم على اليوتيوب غير شغل، انشط مع ابويا صار طبعا. بعد نشاط، بعد نشاط. وقتها طول يظل نشط. يلا يلا من اول اصور لكم هسه هنا نشتغل حتى تشوفون قناتنا. طبعا خلص الحكي، متعودين على وقت قصير. بعد ما مستعدين شوية جو باردة. وش وقت نقولها؟ الف عافية. تابعينا، تابعونا تابعونا، اهم شيء اهم شيء. متابعين حجي لو متابعيني؟ كلهم هذا جماعتي، كلهم جماعتي. شوف ايش راح يسوي يعني. شنو يابا؟ شنو حقيقة؟ ايش راح يسوي؟ ايش عليهم جماعتك يا ولد؟ ها؟ هو انا كله انا مشهور. بس شوف مو ابوي. انا ما اقدر امشي. شنو ما تقدر تمشي يعني؟ من جماعتي يضايقوك، يقول لك ياسر اشهر بعد. تصوير وبلاي. الله. ها هي؟ سلم عليهم، قول like، متابعة ومتابعة، ولا تنسونا، ولا تنسونا، وهاي قناة لا تنسونا. يلا والف عافية.